السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنشرح ازاي نطلع الكاتنج ليست اللي هو تقسيم الألواح بعد ما نرسم المطبخ. يعني بعد ما ترسم المطبخ بتاعك ازاي تطلع التقسيمة بتاعت الخامات اللي انت محتاجها بالظبط. طبعا احنا المطبخ بتاعنا مرسوم قدامنا دلوقتي. هنخش على قائمة تقارير وهنجيب قائمة القص. تمام، هنضغط على الخيار ده وبعدين نضغط تحسين وبعدين نضغط على العلامة دي. تمام كده المطبخ بتاعنا اتقسم كله بالكامل. ازاي؟ هنيجي نبص هتلاقي هو هنا مقسمهولي اللوحه الخلفيه اللي هي الظهر ولوحه القاعده. طبعا الحاجات دي بتبقى خامه واحده، واللوحه العلويه اللي هو الجسم بتاع العلبه نفسه. تمام، هلاقيه هو مقسمهولي مع بعض اهو. تمام، لوحه الجانب اهو كله مع بعضه. تمام، هنيجي هنا بقى نلاقي الباب هو اللي لوحده طالع لوحده. يعني البيبان عشان طبعا ساعات بتبقى خامة تانية غير خامات الجسم ظاهرة لوحدها زي ما احنا شايفين اهو. تمام اهو، الرفوف برضو ممكن تكون خامة تانية، فعشان كده البرنامج برضو بيقسمها مع بعضها. طبعا من هنا بنقدر نتحكم في مقاس اللوح. يعني هو مطلعهولي 2000 في 2800، انا ممكن اعدله، يعني اعدل واكتب اللي انا عاوزه. تمام، حسب اللوح اللي انا بشتغل بيه. وطبعا بعد ما بخلص بضغط طباعة هنا وبتبعهولي بسهولة جدا، واقدر اقص واشتغل منه على طول. تمام، زي ما احنا شايفين كده هو بيجيب لي طبعا فوق هنا القايمة اللي فيها تقسيمة الالواح، طبعا الرفوف والبيبان والكلام ده لوحدها، عشان بحيث ان في التقطيع يبقى كل حاجة متفصلة لوحدها. طبعا انا لما بقف على اي لوح منهم بيطلع لي التقسيمات تحت اهي زي ما احنا شايفين كده. بيطلع لي كل تقسيمة لوح المقاسات بتاعتها متقسمة تحت. طبعا من الخيارات هنا ممكن اطلع تقسيمة كاملة لكل اللي موجود عندي القطعة اهي، طول وعرض والاسم بتاعها، بحيث ان انا برضو لو حابب اطبعه او كلام من ده. تمام، عندي هنا بقى خيار مهم جدا اللي هو طول الشريط. يعني الرقم ده اللي هو 164 ده طول الشريط بتاعي اللي انا هستخدمه في البرنامج. تمام، يبقى احنا كده استعرضنا التقطيع بتاعنا بسهولة جدا. زي ما احنا شايفين بتلقائية البرنامج بيعمل الخيارات بتاعتي، ومن هنا زي ما احنا اتفقنا بحدد الشريط بتاعي. تمام، وبرضو بحدد من هنا الصينية، يعني اللي هو قطعية الصينية ممكن ازودها 4. تمام، او 3 زي ما انا عاوز. تمام، وبشتغل عليها. يبقى احنا هنا خلصنا المقاسات بتاعتنا بكل سهولة، والبرنامج ما شاء الله سهل جدا في القطعة دي.